ابني المراهق كان ماسك كوباية، المهم وقعت منه واتكسرت. لقيت نفسي بنفجر فيه بالصريخ وبالكلام. بعدها لما بصيت في عينيه وشفت قد ايه هو متأثر وجوه عينيه فيه خوف وفيه صدمة، انا اللي فضلت اعيط طول الليل. دي رسالة جات لي من ام منهارة ومش عارفة تتصرف ازاي. الفكرة ان الموقف الصغير ده بيبين قد ايه انتي وصلتي للاحتراق النفسي ومحتاجة تلحقي نفسك قبل ما تخسري علاقتك بابنك. انا عارفة ان القصة دي بسيطة بالنسبة للي حوالينا، بس في الحقيقة هي مشكلة كبيرة لأي أم، لأن اللي حصل مش سببه الكوباية اللي اتكسرت. الفكرة إن الأم في القصة دي وصلت لآخر طاقتها وكل الضغوط انفجرت في وش ابنها. المام بيرن اوت بيخليكي تفقدي أعصابك في مواقف صغيرة، تحسي إن انتي بقيتي نسخة مش انتي، تجرحي ابنك من غير قصد، وبعدين تفضلي تلومي في نفسك. وده كمان بقى أخطر مع المراهقين، لأن في السن ده بيبقوا محتاجين أمان واحتواء، مش خوف وصريخ طول الوقت. الحل مش ان انت ما تعمليش غلط 100% او ان انت تبقي سوبر ماما بقى مش عادية خارقة. الحل انك تتعلمي ازاي تحافظي على طاقتك، تلاقي طرق تعرف تساعدك ان انت تتعاملي مع الاحتراق النفسي ده قبل ما يوصلك للانفجار. وعشان كده انا عملت كورس المام بيرن اوت. الكورس ده خطوة بخطوة ازاي تفهمي نفسك، تحكمي في طاقتك ومشاعرك، تبني علاقة صحية مع ولادك المراهقين من غير ما يفضل الذنب واللوم مسيطرين عليكي.